لم يعد يذكرنا بعد قصفنا سوى الموت والدمار. كان قصفا إسرائيليا على الأرض وفيتو أمريكيا هناك. نحارب الموت والحصار والنزوح. لا نريد الآن سوى وقف آلة القتل التي تفتك بنا صباحا ومساء. نحن ضحايا ويريدون منا عدم الصراخ عند ذبحنا. نذبح لا ذنب لنا سوى أننا ولدنا قبل آلاف السنين على شواطئ غزة. نبحث عن الماء ولسنا عطشا، ونبحث عن الطعام ولسنا جوعا، ونبحث عن الحياة ونحن حياء. نقول للعالم المتحضر: تبا لكم على السكان المقطوعة والأيادي المبتورة والعيون المفكوءة. تبا لكم على اليتم والأشلاء والنزوح والدموع والحسرة. تبا لكم على هذا العدوان الذي خلف 20,000 شهيد و60,000 جريح وأكثر من 1.5 مليون لاجئ. وتبا لكم نرسلها على لسان المفقودين تحت الركام. لم نعد نذكر أسماء الضحايا وأعداد القتلى وأعمار الموتى، ولكننا نتذكر جيدا أنهم جميعا كانت لهم حياة وأمال. فهم ليسوا مجرد أرقام وأسماء وأعمار، فلكل منهم حكاية كان يتلوها صباحا مساء. وأصبحنا مع كل صباح ومساء نصطف صفا صفا لتلقي فتات المساعدات. نعم، تريد إسرائيل صب جهنم على رؤوسنا لنموت مرة واحدة، ولكن هيهات هيهات. فنحن أبناء غزة، ونحن أبناء البحر، ونحن أحفاد كنعان. فلا خروج من غزة إلا لغزة، أو نكون ضيوفا عند الرحمن.